حي الله صياده. هذا من هذا هنا اليوم ابو علي. قلب ابو ياسر. قواك الله اخوي. حيلك. شنو علموك على الكبسه جماعه؟ شو ايش تسوي يا اخوي؟ قد الشهر ابو علي. اليوم يمكن والله اليوم 24/8. هذا من العم الخال. على راسي. حسوني. بعد قلب ابو ياسر. اليوم ايش قد العدد الصيد؟ اليوم 13. خير من الله. اليوم 13. خير من الله. طيران دنيا. اليوم شنو الاستفتاحيه استفتحنا بيها؟ استفتحنا بخضيريه وراحت من عندنا. لا وين الحذافه؟ حذافه والله حذافه اليوم. حذافه اليوم. حذاف اليوم حذاف. اليوم حذافه حذاف. صارت ابو ياسر على اللعابات. اول حذافه. تحياتي. خلنا اراكم الحذافه هاي. وين الحذافه حسين؟ وين الحذافه هاي ابو دريغه؟ لا هي عندكم هاي الحذافه. الحذافه. انت صدت حذافه انا ما صدت. هاي الحذافه شوفوها. هاي مسوي صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. كبسه جديده. الله يديم النعمه ان شاء الله علينا. قد اليوم قد هاي الكبسه هذا الشهر؟ اليوم 18. ها؟ شنو 18 ابو علي؟ اليوم 24 ابو علي. 24 شنو؟ صلى الله على محمد وآل محمد. شلون هذا؟ هذا بدون اعلان. حسوني ابو مسلم ابو علي. سهلا العم بكم. فطار علينا اليوم. حي الله ابو علي. اليوم هاي كبسه ابو علي سويناها. حي الله ابو علي. حوصل اخوي حوصل. صلى الله على محمد وآل محمد. لو قلب القدر قلب ابو علي. ايوه لا طلع يدك لحمه احسن. ترى ما ليه تبرد خويا الله بسم الله ما شاء الله. خير من الله. لا داخل ناقله قبل. اكل اللي بيحب ياكل. والله خساره عمره ما يسوي كبسه. والله خسران ما يسوي كبسه. الله شاهد. زين. شوف الحوصله مال المليح. خبل اليوم والله الله رزقنا اليوم حذاف. اليوم استفتاح. اخوكم عمار البديري. خلينا نصور اخوي. هذا اخونا عمار البديري. هذا الخير والبركه ابو ياسر. اي والله الخير والبركه. انتظر هذا الجديد ابن ختي ابو علي. ابو علي اخونا الغالي. اليوم طباخنا ابو علي. تعبنا اليوم ابو علي. حسوني حياتي. والله الكبسه ما بيها حسن خربانه. تسلم حبيبي. يلا هذا موضوعكم. التبره الخير. يجي لك التبره الخير. بشر شنو اخبار خلص المليحي؟ القلاص. المليحي ضربته؟ ضربت المليحه وابو دريغ والحذاء. الف عافيه. ابو علي بشر شلون الكبسه ابو علي؟ هاي مثل ما تقول هاي تسجل من العمر. لا مرحبا بك. والله بارك الله بك. شنو رايك؟ ويا كبسه ترى. شنو رايك بالصياد يطلع وما يكبس؟ والله الصياد ما يطلع بس هو لا وحد ما يقدر. الى مجموعه اثنين ثلاثه لما معدله قدركم وترتيبكم والعلقه مالتكم وسوي لكم كبسه. والله صحيح. هاي صنيع اخو شوفوا مشحوه مسح جمال الله. حج مرتضى. والله كبسه قلب ابو ياسر. ابو مسلم. بعد الوقت ابو ياسر. غالي. تحياتي خاصه للصياده جميعا. جماعه يرقدون. مشاهده ممتعه. زين. اي والله يوميا احنا كبسه. لا مو يوميا.